الكريم، أيها الأخوة الأعزاء، أنتم الآن في هذه الحفلة الافتتاحية للصحف الإدارية. أنتم تعرفون أن الصحافة لها دور عظيم، دور مهم بارز في تكوين الأذهان وفي تنشئة المواهب، وقد اتخذها الكتاب منبرا لتعلم الكتابة منذ أن نشأت هذه الصحف في البلاد العربية. فإن الصحافة تقتضي منا أن نكون من الذين يؤثرون السهولة والوضوح في الصحافة، ذلك لأن اللغة التي نستخدمها في الكتابة لابد أن تكون مفهومة لدى الجماهير، فهذه الصحف يخاطب بها الجماهير. فكانت هناك طائفة من الناس تخاطب في الأيام القديمة ولا سيما في العصر العباسي، فكان الناس ينشئون القصائد إرضاء للطبقة الراقية، ولكن الآن انقلب الوضع واختلف، فإن الشعراء والكتاب بدأوا يركزون عنايتهم على إرضاء الشعب، على إرضاء الجماهير. فلن ترضى الجماهير عنا إلا إذا تبنينا ذلك الأسلوب الذي يكون هادفا، الذي يكون سهلا ميسورا مفهوما لديهم. فيجب علينا الإخوة الأعزاء أن نتعلم الصحافة حتى نؤثر في من يقرؤون كتاباتنا ويقرؤون مقالاتنا، فلا بد أن تكون مقالاتنا متسمة بالسهولة والوضوح وكذلك بالإيجاز، لأن الصحف الإدارية لا تحتمل التطويل والإطناب، بل إنها تقتضي منا الإيجاز والاختصار. وبهذه الكلمات الوجيزة أن أختم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.